اهلا وسهلا بكم اصدقائي، مرحبا بكم باول فيديو لنا بقناة شادو. يعني الظل اكيد ما راح يعني اجيب لكم اياه. المهم هذا الفيديو راح تكون القناة عبارة راح تكون عنه فيديوهات حلوة، طبعا عن عن عرب عن شغلات يعني. المهم فيديوهات حلوة تتفرج عليها وتكون ممتعة وحلوة، وفي من الطريق في من الاكشن يعني حسب الفيديو اللي نجيب لكم اياه. والله اول فيديو ان شاء الله راح يعجبكم وتشوفوا سوا، خلونا نبلش. طبعا بالفيديو. لا لا، بصر. اوه يستاهل يستاهل. واو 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 واو، يستاهل. حلو حلو. هذول جماعة المسكيت، تعرف ايش عم تسووا جماعة المسكيت؟ هرب بس كمان. بس حلو حلو حلو. الارض ايه النطة حلوة. واو. هذول جماعة كرة القدم الأمريكية اسمها. جماعة الصين كونغ فو. خوفو يا اخي، خوفو. وها قلت لكم خوفو، انا قلت لكم خوفو. خوفو. حلو. اي العرب بيلزمون تحط كلمات السر لازم للعرب احفظوها. هذا نفسه. واو. واو. هذا خرافي هذا الشيء. مستحيل مرجع، مستحيل. مستحيل مرة تدوى الشويات انا مثل دوت صراحة. واو. على فكرة كان عندنا بسوريا يعني اسمع روايات انه في مثل يعني مثل اشخاص كانوا يسموهم بوقت الحريف هيك. انا يعني رواية ولا حقيقة ولا غلط ما بعرف. وبعرف انه كان عندنا بحلب مثلا 5 منهم اسمه الحريف، انه هيك بيعملوا النطاط يطلعوا بنايات يعني انه خارقين. طبعا انه لنا حدود طبعا، بس انه هيك اسمه الحريفة. باب صح رواية غلط ما بعرف، اللي بيعرف خبرنا. كمل. واو. هدول يعني نفس هيك، بس الحركات حريفة اسمه عنا. حلوات حلوات حركات ممتعة. حلو. واو. برافو برافو. صغير ولا ما شو؟ لا والله شاب ضعيف وش يعني، ما هو اللي كبير بس حلو. حلو. لا مش هيك، ما لا يعني كذا سوى شيء. واو. عرفنا عرض جابوا الفيديو. جبناه من هونيك. واو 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 واو. ابداع. قمة لي يعني باب الحكاية، قمة في الابداع. على فكرة حل مطلع بي لا. لا بمزح، ما بدي اطلع. ما بدي اطلع يا بمزح. طلع يكمل فيديو كأنه هو اصلا طب يا اخي. الحب الحب تسوي كل شيء. واو واو. هي صدت حركة يمكن ايه، هي حركة هي تايكوندو مثلا ولا ايش شو؟ جماعة ليمبي. اوها. كسر كسر البلورة من أول الضربة، انكسرت. شوفوا تابوا تابوا تابوا. كسرت كسرت من قوة الضربة. حلوة حلوة. واو. يا أخي العرب الأجانب عندهم إبداع، يعني فما عندهم إبداع. واو. هدول بمشوا بالملاعب، بمشوا بالملاعب هدول. دول. شوف شوف شوف، أنا فيديو مرجع أكيد، ما في كلام. لو ما بيعملوها الصين بيعملوا معهم كل شيء، بيعملوا كل شيء هدول. مش فري. مستحيل طبعا طبعا. مستحيل. هذا هو عنده سحر. واو واو. حد الله حشيك، يلا بشيك هيك واحد بده ثلج يعمل له حركات بطبها فورا اول هيك كتف.
حلو. حلمي اتعلم الحركات، حلمي ايه اصير بس دول يا جماعه يكون عواشي عنده يعني عنده 5 6 سنين تدريب لحتى يسوي الشغله عشان يجاوب على البوينت. واو واو حلو حلو. سواها والله سواها سواها. خفته ما خليته يعني وسع التوتر السطح تبع المي وعدى من فوقها. يعني في ناس هي التدريب كتير صعب، يعني انت عتدوس فوق، يعني عتدوس على المي وبتمشي على فوقها. هي يعني خلاص خلوا انه كان كذب، بس لا يعني في خلوا اثبتوا انه بيحكي ينفع مي، بس سووها دي معدودة. اللاعب النشيط، اللاعب النشيط سيرجيو راموس عندنا بريال مدريد يكتب. انا من فريق ريال مدريد. شوف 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 شوف. واو واو ما حسيت له بولينج. لا سبب فهمت شلون لفوا هدول؟ شلون لفوا مع جوال ابيض واسود كمان؟ شلون عملوا هدول؟ يعني لو واحد مسك حبل رش حبل ما بده يدخل. الثقة في هدول فيديوهات اشخاص تعبوا حتى صاروا الساموراي. شوف الساموراي. توتر صافي جدا. هدول جماعة المسكيت انا كده جميل. جماعة المسكيت معي حسرة ولا شغلة. كرة قدم. واو واو حبيت هيك كرة قدم متعة متعة. كرة قدم متعة حلوة. واو سكودا جماعة وسطها سكودا. لا اله الا يعني شلون التدريب اللي عم يتعبوه يعني عشان تعجبوا حركة يوصلوا لهيك لهالنقطة. وهو تلزمني الحركة، تلزمني كتير لبعض الاشخاص. هي صدت حركات صد الدفاع عن النفس اسمه. طبعا لاحظ السوالي سووه، بس اكيد اني اتدرب عليها كمان سنين يعني. حركة واو هي حركة قتل ايه من الدفاع. اجانب ابداع. ما هو فخرا فيهم بس في شيء حلو يعني. انتوا تفضلوا بتحدث طريق واحد عربي يعمل الشغلات ما في، بس طريق ما احلى فيديوهات طبعا. وها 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 اوه يا سلام نصحاب المسليك. تعليم ردة فعل. هي ده تعليم ردة فعل السريعة تقول هذا جيت دوست انت يلا معلم ما تلحق تقول. بترفع ايدك تكون جابها 3 4 5 بوكسات طرحك ترفع ايدك عليه بس. حلو هلو برافو. هاي كرة هي بحبها كمان كرة القدم صالات حلوة بسيطة من جول لجول. هلو جماعة الكاراتيه يمكن أظن الكاراتيه أو جودو. تدريب حزام أسود موتورات يعني عندهم خبرة يعني عندهم هيك يعني. بدي أول شيء أي شغلة بدك تعمل بدك تكون عندك قوة قلب ما تخاف يعني. أكيد يعني أول شيء طيبين 4 مرات لحتى توصل لهالخبرة. أول شغلة يعني ترى أتكلم عليها مش عاجل وحدي. لا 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 أوه أوه إيش معقول شفتوا من القوة. أوه ها
اللي شاف في فيلم صيني اسمه كرة قدم كونغ فو كرة قدم، في واحد كان حركاته يضحك على يضرب على راسه ويلعب طاولة يجيبه ويصفر، يعني هذا تقريبا قلده شوي، ما هو مثله بس يعني حسن يعمله، يعني خرافي، يعني خرافي، هيك يلعب طاولة هيك نفسه خرافي خرافي. حلو حلو تاني حلو. برافو عليك برافو. عن أول شغلة يعني عندنا نحن عنا بس نحن ما نشوفه خبايين، أنا شو غير شغلات يعني. حلو حلو برافو عليك. تاني يا خلاص روح على البيت. ايه حبايبتي وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله يكون عجبكم. طبعا حطوا لنا لايك اشتراك وهدول الشغلات تعرفون، واللي ما عجبه ان شاء الله الفيديو الجاي تعجبك يعني ما تاكل هم. هاي اول فيديو يعني طريق طويل قدامنا، وسلام.